السلام عليكم شباب، اخباركم؟ ان شاء الله بخير وطيبين. هذا الفيديو الثاني بعد ما قلت لكم اريح واصور لكم. والله نزلت يا شباب، انشويت شوي في الشمس. نزلت هناك المنطقة هذه اوريكم دقيقة، شايفينها هناك. نزلت المهم يا شباب، نزلت جلست انشويت شوي في الشمس. والله جلست اني زي لبست لو على نفسي. المهم قلت خليني اغير المكان. اكلت السندويش اللي عندي، اجي لك القى لكم هذا المكان يا شباب كله حق شراب. شايفين يا شباب كلهم شراب ويسكي. وهذا انا ابغى مكان استظل فيه، مكان جميل يعني، بس حق شراب اكثر شراب. وهذا العموم والله على الباب سالته فيه قهوه، قال لي فيه قهوه. قلت يلا تمام. شويه شفت عصير فراوله، قلت له بعصير فراوله بس انتبه زيرو الكحول، لا تجيب لي الكحول ترويني اروح مفتوح. قال لي ضحك الرجال. هذا هو الحمد لله. هنا كل شيء ممكن احط لك الكحول فيه يا شباب. والله هذه احداث الرحله يعني بصراحه شوي، والله شوي. والبحر طبعا مثل ما صورت لكم ما يصلح للعوائل، خصوصا فرنسا. هنا الشاطئ ما تصلح للعوائل ابدا، عري كامل يعني بعض الدول المانيا هولندا وهذا ممكن تلبس سنتيانة. هنا بدون سنتيانة بدون اي شيء كذا على البحر. طبعا ما لنا في هذه الواحد يعني لكم دينكم ولا دين. طبعا ما حد يتدخل في امور الناس، هذه حرياتهم الشخصية. بس انا اتكلم عن اللي يفكر يجيب عوائل، وهذا ما يصلح للعوائل. ما اشوف واحدة محجبة ولا اشوف اي شيء، كله هنا يعني عري. على العموم جيت دخلت على المكان هذا، شايفينه كله شراب ويسكي. وقفت على الباب انا بموت حر والله العظيم. ابغى ظل استظل فيها. على العموم دخلت طلبت قهوة، شفت الفراولة، طلبت الفراولة. اهم حاجة ما يكون فيها كحول. نروح من الشاطئ هنا، بدل ما نروح بوردو نرجع على ايطاليا بعدين. طيب انطباع البحر جميل والله جميل، وبصراحة يستحق الزيارة. انا خليني اعكس لكم الجهة الاخرى، جهة البحر، لاني انا اصور بالكاميرا الامامية. خليني اعكس لكم جهة البحر. شايفين يا شباب البحر من خلفي. طبعا انا ظلمت عشان اشوف البحر. اللي يشوفني الحين يقول هذا خال كذا مع الكاميرا. البحر طبعا شايفين يا شباب، البحر جميل يعني. يستحق الزيارة والله. في محلات على البحر هنا. احلى شيء شوفوا هنا يعني احترام الحريات الشخصية. احترم الآخرين والآخرين يحترموك. ما حد يجبرك على شيء ولا تجبر أحد على شيء. ما حد يجي يضربك على يدك يقول لك روح اشرب، ولا حد يجبرك على يدك يقول لك روح اذني. احترم يعني شخصية حريات الآخرين، والآخرين يحترموا حريتك، وكذا الأمور تمشي. يعني الحياة حلوة هنا في فرنسا، الحياة حلوة وجميلة وتستحق الزيارة والله. بخصوص برنامج الزيارة اللي كلمتكم عليه، حيكون شوفوا نفس الكلام اللي أكرر لكم اياه. اللي يجي على باريس يقضي له يومين 3 أيام في باريس. اضرب حسابكم بوردو مدينة غالية أغلى من باريس. يقضي يومين 3 أيام في باريس، ينزل على بوردو يوم يومين. بوردو يستحق اليومين زيارة كفاية. يروح يوم لبحر أركوش اللي وريتكم إياه. هنا ممكن يجي يوم أو يومين، يعني تقدر تقول 5 أيام. بعد كده يتجه على اسبانيا. حتكون الرحلة ان شاء الله موفقة وجميلة. بخصوص المصاريف حتكون مصاريف غالية والله، مرتفعة يعني. مصاريف غالية. واضربوا حسابكم اللي جاي هذه فرنسا، هذه ما هي الطائف ولا أبها ولا فرنسا. يعني إذا ما عندك فلوس لا تجي. يعني اضرب حسابك، الحياة مرتفعة والحياة غالية، بس تستحق الزيارة جميلة. بعد كده تتجه على اسبانيا رخيصة، ما هي غالية زي فرنسا. بعد كده تتجه على ايطاليا ارخص يعني. اللي عنده اسئلة يوافيني فيها.
أقول لكم نقطة أخيرة عن المحل. يلا يا شباب، انتظرونا في الفيديو القادم ان شاء الله. اتمنى لكم التوفيق واتمنى لكم مشاهدة ممتعة، واي اسئلة عندكم يعني احنا في الخدمة ان شاء الله.